اقسم بعزة جلالة الله يا l'équipe، غير انا انسانه كنت مخطوبه، ياك كنت مخطوبه، وكاع اللي يعرفوني ويتابعوني على بالهم. واش تهضر؟ واش دخلك انت في الشرع؟ انا رايحة عند la famille تاعي، انت واش دخلك؟ رحت عند بنت خالتي. علاش رحت؟ انا نخدم شهر رمضان، رحت قريت ولادات، رحت جوزت شهر رمضان تما، شهر رمضان شهر العتق. انا عندي les vidéos كاع، عندي تصاور كاع في سناب. رحت نصلي في الجامع، عندي تما نصلي، عندي تما حاطه كلش في سناب. اللي يتابعني في سناب يعرف. قسما بعزة جلالة الله، عمري في حياتي اقسم بالله علي العظيم، في حياتي ما تخالطت مع بنات، في حياتي ما درت الخماج مع بنات ولا. انا نهار défendيت او مسجلين les vidéos، قال لكم سبانكو ريان. لا لا، بيني بين ربي. بصح خويا عرضي هذا، مادام دخلت ال réseaux sociaux كاين ناس هكذا وكاين ناس تقذف فيك، وماهيش غايضتني من هذا الاخر، parce que على بالنا كاع بلي buzz. تقدر تمد لاختك ولا لخوك يتفرجوا، يماك تشوفوا. لا لا، تما هذا ماشي تاع نصيحه، d'accord؟ اقسم بعزه جلاله الله يا l'équipe غير يكذب، والله علي العظيم وعزة جلالة الله راهو يكذب في كل كلمة قالها. وانا ديتها شغل ما ديتوش في راسي كاع. عنده شهرين قال لكم نجيب فيديو تاعها، كنتو تكتبوا لي ما هدرتش عليه. بصح تلحق وين يهدر في عرضي وزدت genre c'est abusé كاع، c'est abusé. même عباد شغل يتبعوني يحبوني على بالهم بيا. سبحان الله، الحاجة اللي ما ننساهاش، l'équipe راهم يسينيالي وتكبيس، اللي يحبوني تكبيس، طلعوا live، parce que انا لازمني نهضر. ماشي عنده هو vive وتحيا وجيش وانا كلمتي ما تتسمعش. الله يعزكم، اللي حاب يفهم دوك يفهم كلش. واش لكم؟ راكم شفتوا وقتاش خرجت؟ مارس خرجت، le 21 مارس دخلت le 21 افريل، شهر رمضان. تفكروا 21 مارس وقتاش، 21 افريل وقتاش؟ نتوما سقسي وانا نجاوب. شوفوا شوفوا بعينيكم، معليش، شوفوا بعينيكم وراهي. استنوا دقيقة نجبد لكم la carte grise pour la mille fois. استنوا la carte grise تاع انا كي جيت، مادامني جيت le 21 افريل، انا مادامني جيت le 21 افريل، ياك نهار العيد، ياك كيفاش نهار العيد جاية من كيفاش انا جاية نهار العيد le 21 افريل والطوموبيل تاعي شريتها le 2 07 2022. اقراو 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 اقراو، هاي essence مرسيدس كلش. انا كي دخلت التيك توك ما كنتش طلابه، d'accord؟ ما كنتش طلابه، واقسم بالله علي العظيم راني يخرج فيك ربي، راني ندير عليك ايام ليل تحبس تما. كنتي مخطوبه 7 سنين، نقولها ونعاودها ونضل نقول فيها، 7 سنين، 7 ans. كي سمع بهاد الحكاية قال لي بالك على روحك، d'accord؟ راجل يعرفني، OK؟ والله علي العظيم ما حبسنا لا خدع، ما حبسنا لا، ورب العزه، وانسان لليوم يحبني، ولليوم وليومنا هذا مازالني نحبه، صح؟ والعلم عند ربي سبحانه، tu peux pas savoir، OK، d'accord؟ وعمري في حياتي كان عندي مشكل حتى في تيك توك، برغم انه contre تيك توك، او عمره في حياته لا شك ثانية في عرضي، يعرفني خير من روحي. l'équipe الله يعزكم، عندكم خياتكم، عندكم يماكم، عندكم وليداتكم بنات، ما تسمعولوش. قولوا له كاع كما قال لكم خرجوا من عندها، قولوا له نامنوك وقتاش، ورينا كاش فيديو عليها، وانا نوعدكم وعد شرف، اقسم بالله ورحمة ما العزيزة لو كان تلقاو فيديو عليا قد نهاك تصويره، والله علي العظيم ما نزيد نبان كاع في الدنيا هذه. والله راني انسانه مؤمنة بزاف، راني ديت بزاف شغل l'équipe. انا ما يهمنيش هذا الحثاله، تموني نتوم الناس اللي سهرت معايا، الناس اللي ما تقولوليش، ما تغلطونيش، راهي حرام. روح روح دير recherche في الجوجل. انني قادرة نحلف في المصحف، كاين ياما ناس حلفوا في المصحف وكذبوا، ياما ناس. نخاف رب الفوقاني. وانا متاكدة باللي هذا الحاجة اللي حطها لي ربي ابتلاء راح ينصرني. تحيرش روحك. علاش تشوفوا نتوما فيها حق انه راجل يسمي روحه راجل؟ وما راحش نفضحه، عندي بزاف دوسيات عليه ولحقوني، وقسما بالله ما راح نفضحه. كاين عباد لو كان يسمع اسمهم يموت. صح انا والله ما راح نفضحه قسما. باش تهرب لي الداعمين، الرزق على ربي وعادي جدا، والحمد لله يا ربي برزقك. صح باش تلحق وين الناس شغل تهدر مع بزاف بزاف. لا يكلف الله نفسا. رمضان رحت بدا رمضان، رحت جوزت شهر رمضان، ونهار العيد اول يوم جيت. وتحبوا تتاكدوا ادخلوا لل compte تاعي. علاش تهضروا؟ باش ادخلوا لل compte تاعي، ادخلوا vérifiez، زيدوا حطوا حطوا حطوا، تعرفوا بلي المرسيدس شريتها من قبل كاع، قبل حتى ما نجبد روحي في ديسمبر. استني، هاي دبي، هاي دبي، هاي دبي، هاي تشوفوا دبي. oui شوف صح، هاي هذه في المسجد، هاي دبي. انا ماشي اللي ندير ال vlog جديد ويوم جديد، ومن عمري ما حطيت هاد العفايسه. صح كي خرجتوني على الصمت تاعي وقذفت في عرضي وانتوما تبعتوا تامنوا فيه وتبعوا برك. عندكم بنات، عندكم بزاف في الدار، باش يقول لي هذا عاهره، ما كاش عاهر قدو من الاخر. تهضروا هاهو شوفوا كش ما عندكم عندي، كش ما تحبوا تزيدوا تشوفوا راني هنا. سقسيوني، ما تكتبوليش تعليقات كيما هادو، سقسوني. ما تخليوش عندكم، ما عندكمش personnalité، تبعوا برك. علاش ما رحتوش كتبتوا له pourquoi عطاك سقله وما رديتهاش؟ وانت تخمم على وليدك وما تخممش على يمات الناس. انت وليدك هذا وين جا للدنيا؟ روح خمم في وليدك في الصح، روح لقبو. ما خممش على وليدي، وليدي يبرر الكف هذاك ولا يقول وليدي خرجت على وليدي. طحن طحن تتسقط ديتها normal. حاجة واحدة اخرى، عندك شحال من اللي هدرت، انا نقولها لك من هذا المنبر وعلى بالي اللي حكيت الفيديو يسمع فيك او يسمع. يتبع، قال لك راني تبعني. OK، تما انت fan تاعي، قول لهم باللي انت fan تاعي. سبحان الله، كي انت fan تاعي نجبد لك les vidéos تاعك وانت تقول لهم كبسوا ودعموا منا وكامل، نجبد لك les captures وانت تهضر مع وحده فرمليه مسكينه اللي درت لها هكذا، خليتها بالكريدي طمع فيها نحبك ومنا على الجل باش تدعم. انا مراة اقسم بعزه جلاله الله، ماك راجل وفحل جبد لي capture عليا انا نهضر مع داعم، نهضر برك معاه، نهضر برك معاه، قسما بالله غير نفاصل ال compte نهائيا. وعد شرف. بزاف بزاف. وماشي نقول لكم كي تكتبوا كويتي ونقول لك تعاودي بيد بلادي، ذوقي، ال goût تاعي، ريحتي، شبهي، OK ما يخلعنيش الكويتي. ربي يحفظي مع كل احتراماتي لكل الدول وكل البلدان، وربي يحفظهم كاع ياك. وسبانكو من هذا المنبر خويا هدرت عليا بالخير، الله يعطيك ما تتمنى، بارك الله فيك. وما انا نقول لك سامحني اللي في يوم من الايام كان خصام بيني وبينك، وهذا داها استغل الموقف وهدر وقال لك هي حاكم، انا حاكمه عليه وراس يما، وراس يما ما راني حاكمه عليه قد نهار من الاخر. هو كي قال لكم راني حاكم عليها في نهار من نهارات ربي، ومن بعد واش دار؟ حط لكم ال numéro تاعي وقال لي كاين فطور اللي جيت. خويا انا رحت اصلا عند فاميلتي، حبستهم من الاخر. سنا نحي هادي كاع، c'est bon سنا. نتمنى هكذا c'est bon. لا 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 l'équipe ça y est قلتوا لي ورينا ال passeport، حقكم وريت لكم ال passeport. علاه؟ نقول لك علاش حقكم، parce que ناس سهرت معايا، ناس امنت فيا، ناس تبعتني، ناس تقعد تسهر معايا، ناس عطاتني طاقة ايجابية. بصح دوكا ما كاش وقت حقيتكم قد دوكا من الاخر. ريونا العز واش كاين؟ كان والو خويا العزيز، انا ما نتشرى ما نتباع حتى كي تخطبت. ماما مدتني ماشي باطل، قالت لهم هنيها ودي وغنيها، حبست فهمت. لهنا هو الغنى d'accord، والرزاق ربي سبحانه. تما ما تقولوا زعما ما دخلوش، والله غير راني فهمتكم وربي يحفظكم قسما بالله. صح بزاف والله غير بزاف. ساندويتش كبده حكينا عليه، فهمت؟ ساندويتش كبده تاع واش؟ jamais jamais لا كنت ولا خطبني ولا حتى فكرت في واحد خارج بلادي من الاخر. دوكا فهمتوا ما فهمتوش، نتوما احرار، فهمتوني؟ اللي حاب يفهم، والناس الراقية والناس اللي راهي تتبع فيه ويقول لكم ما تدخلوش عندها، ادخلوا عند نتوما ما عندكم شخصية تبعوا فيه. شحال عندكم نتوما تعرفوني، شحال عندكم نتوما تبعوني. ادخلوا حوسوا عليه مليح، شوفوا كي كان يقول لهم كبسوا كبسوا. دوكا ولا عاير فينا حنا يقول لك كيفاش هم يقولوا كبسوا كبسوا. oui خويا نقول كبس كبس، تحب تسميني طلابه سميني على روحك. والحمد لله ما رحناش لل privé طلبنا الدعم في ال live وقنعناهم. كاين حتى ناس مسكينه قد روحها تروح تشحن وتدخل تدعمنا. ربي يحفظكم كاع، الله يعطيكم ما تتمناو كاع. ونقول لكم حاجة، نطلب منكم اول مرة حاجة ياك، الله يحفظ لكم ميمتكم واللي ماتت الله يرحمها ويكون مثواها الجنة، parce que ما كاش المعزه بعد الميمه. انا ماما راهي مامنه فيا، صح ماما راهي في عمرها 67 سنة. هو قال لك يماها هدر في ماما لكيب، انا بينت لكم ليكم انتم ماشي لي هو، parce que هو ما يعني ليش حثاله. وش يجيك غدوه خليه نعاهر يمشي فيكم بلا دليل، درتوا له الشان، طلعتوا له ال live وخلاه يطلق هذاك العمري ولا اسمه العمري، l'essentiel تاع la coupe l'équipe فرحنا. تقبلوا ابغض الحلال عند الله الطلاق. قولوا رسالة للعاهر اوبرا، راني مديت لك محتوى، راني انا مديت لك محتوى، احكم يدك برايين ديرني محتوى. دوكا انت اخرج تهدر وانا نخرج حتى تلقى لي preuve. كي تلقى preuve اللي هي في منامك، ولا نقول لك حاجة، روح للفوتوشوب خير، والله روح للفوتوشوب. ولا نقول لك قول لهم ريان راهي كيما قالوا عليا بكري، parce que هذه ثالث مصيبة عادي، هذا هو ال réseaux sociaux. نقول لك واش قول لهم، قول لهم كيما قالوا قبل، قول لهم راهي دير في اللي تهضر عليها نتاع على الوليات يا اخي. قول لهم باللي عندك قضية تاع 15 سنة خرجت من الجزائر على جالها. الكف كاع الجزائر شافتها، ما فهمتش علاش مازالوا يتبعوا فيك، اقسم بالله والله العظيم. ولا باش تنسيهم في حكاية الكف جبت لهم رايان نضبح، oui ندير في وجهي ماشي في وجهك، oui ندير في وجهي انا. كاين رجال وراه انا خويا والله ما نخافك، اقسم بالله ما نخافك، مانيش مقلقة خويا. اي واحد فيكم لو كان يهضروا له في عرضه ولا في حاجة يخرج، ماذا بكم؟ طلب وحيد راهو في ال bio تاعي 1900 واحد، ما كاش اللي ما عندوش سناب. كيما راكم ادخلوا لل bio، فوق ال bio تلقاو في ال bio سناب تاعي، تواعدوا بسناب نحط لكم كلش وتحاسبوني بربي الا كذبت عليكم ولا زدت عليكم، ربي يجيب لي ضربه ربي اللي ما تتلاوى ما تداوى. وانا نقول لك من هذا المنبر ما عندي واش راح نزيد نقول لك بعد واش قالت لك كارولين، وانت تعرف روحك. واللي بيتو قوليها ليه، اللي بيتو من زجاج ما يحبش الناس بالحجر، اللي بيتو من زجاج ما يحبش الناس بالحجر. OK علاش ما قعدتوش او يلهي فيكم؟ انا ما نهضرش في وليه، d'accord؟ حصر اختك روح بدا بداركم ومن بعد روح هضر عليا انا اللي والله علي العظيم اشرف من حياتك ومن فمك هذاك ال pourri من ta vie كيما راهي، d'accord؟ عاهر واش راك تحس روحك؟ عاهر اوبرا العاهر اقسم بالله. parce que وليد الفاميليا ما يهدرش على الوليه، وليد الفاميليا اللي يحب يستر ياك ما يطلعش محتوى بالعهر. ونتحدى اي واحد فيكم راهو هنا في ال live، نتحداه. يروح يتفرج ال live تاعو ولا فيديو تاعو مع يماه ولا اختو، ولا يشوف اختو تتفرج فيه و normal. غير الى عاد تهدر على العهر وانت داير عهر في التليجرام وتقول لهم روحوا للتليجرام. والله عمري لا دخلت لك، والله ما ندخل لك، بصح كاينين عباد يشوفوا العهر اللي فيك انت ما شفناش في حياتنا. بلادنا هذه، بلادك اللي راك تهدر في ال live، الناس اللي يسوا واللي ما يسواش راهو يشوف. هذه اللي غايضتني بلادك. انا je m'en fous، انا ربي يسترني ويخرجها فيك، الله يخليك طوط على الحيوط. اللي يحب ينصح يعتلي بمنابر المساجد، اللي يحب ينصح، اللي يحب ينصح يسر المؤمن ما يتجهروش، اللي يحب ينصح ما يطلقش الناس، اللي يحب ينصح ما يحسش روحو يقول لهم يهدر بحوايج ومن بعد وانت قلت لهم بلي نتايا ابن زنا، قلت لهم انت بلي ابن زنا، ما قلتش، قلت لهم بلي كافيت وليدك، هذه سجلوا عليها تحت 80 خط. نزيد لك حكاية مانيش حابة نحكيها وهي تقيسك وتعود ما تقدرش تذكر اسمي في ال live. كاين بزاف عباد، بزاف عباد، بزاف عباد اللي كنت تشوفوا طلع عندي guest تعود تخاف تذكر اسمي. انا ما تحاميتش برجال، انا تحاميت بربي والله العظيم. روح ديروا recherche، لو يكتب الكوين je sais pas، روح دير recherche عرف واش معناتها هكذا، d'accord. قلت هذا ال sujet راح مع والدي، ما لا توصلك زعما انتي طفله كي تقولي يا ربي ربي. شفتو ولا ما شفتوش؟ نعاود نوريكم، ما عنديش مشكل. اللي حاب يعرف دخلوا للسناب، OK. شوفوا دبي، شوفوا من نهار حطيت رجلي في المطار لنهار رجعت، الحمد لله انا مانيش مفارقه على يما على عندي شحال سنين، parce que لو كان ندخل الجزائر يرفدوني للحبس. الحمد لله انا ماما راضية عليا، الحمد لله انا نعرف ماما وبابا. انا كون نتزوج نجيب ولاد نجيبهم في الحلال. واللي تبعوك راهم كيما انت من واللي تبعوك اصلا، parce que سامحوني على هاد الكلمة ماشي كاع، بصح la majorité تاع شعبنا يحب الفضايح وواحد عرف ال point، فهمتو؟ اقسم بالله علي العظيم احسن فتاة شفتها في التيك توك، الله يعزك يا خويا. قولوا لي نحاسبكم كل واحد فيكم عند ربي من نهار فتحت التيك توك لليوم، سمعتوني قلت كلمة تطيح؟ من نهار فتحت تيك توك شفتوني بلا خمار؟ اللي يروح اللي لحمو يهون عليه، ما يهونش عليه هاد الفرحة. هذا واش نقول لكم، عمري في حياتي قلت كلمة عيب، عمري في حياتي وصلتكم زعما هكذا، عمري في حياتي نحيت الخمار. قلت دبي، هاي دبي نوريها لكم نعاود، je suis là pour vous expliquer pas pour le d'accord. نعاود لكم oui من سناب، ولو كان تحبوا روحوا لسناب direct خير. مارس رحت في رمضان، هاي باش تخرج لكم دبي، هاي سناب، هاهو صح في رمضان كله، هاهو. اللي يروح لدبي ما يغيضوش لحمو ما يغيضوش خمارو. انا ماشي ال genre اللي نطير في الطيارة نقلع الخمار، مادامني رحت نخدم نحي الخمار. انا نبيع روحي الانسان ولا يبيعوني، يا والله علي العظيم يا لي كيف ما كاينه منها هذه تاع سبانكو باعني، ولا سبانكو خدم بيا، ولا اقسم بعزه جلاله الله يا ماما حلفتني ما نحلفش على المصحف، حرام. حلف واش يقولوا له، حلف حرام. ربي درني المؤمن مصاب، الله اذا احب عبدا ابتلاه، وانا عندي ثلاث صفات. كاين ناس تحبني، اذا احب الله عبدا احبب فيه خلقه، كاين ناس تحبني، كاين ناس تحوس تحكم عليا زلات وما راحش تحكموها، صدقوني. صح البلا بلا. البلا بلا سهله. انا oui j'avoue، انا هدرت في يوم من الايام وقلت ودافعت بعد ما نتوما اللي في les commentaires قلتوا لي راهم يهضروا على بنت ولايتكم ومنا ومنا وحامي عليها مسكينه في الجبل وهكذا هكذا. قلت لكم خاطف، لا ماشي قصدي. علاش انا وين راح نشوف الحوايج هادو؟ قلت لكم دوشت معاه. البنات جاوبوني، يا حرام عليكم البنات، راكم بنات، قولوا لي حاجه. الحمام كي تروحوا، حمام كي تروحوا كاين les chambres، بصح كاين حمام تستحموا مع بعضاكم ولا ما تحموش؟ جاوبوني اخر مرة حنا غلق هذا ال sujet، جاوبوني برك. في الحمام وشنو تستحموا وحدك تقعدي وحدك؟ جاوبوني. انت طفله حمزة؟ قول لي بلي انت طفله باش نفهم. نتوما كاعكم تكتبوا رجال ياك؟ حمزة طفله. والله اي فاطمه، شكرا، ربي يحفظكم، الله يعطيكم ما تمناو على كلمة الحق، parce que غدوه capable تصرالك ليك ولا يكتبوا لا هذوما رجاله، لم يكتبوا لا هذوما رجال. صح. انا واش قلت لكم؟ قلت لكم منا وبالعاطفه تاع طفله وليه وخفت انها تكون في الجبل دافعت عليها، كاينه ولا ما كاينش؟ صح. اقسم بالله بمجرد اني شافت عيني ما خرجتش قذفت فيها كيما داير العاهر، non. قلت لكم راني تبريت من هاد الحكاية وعفتها وبلوكيتها، وهي كتبت لي في الخاص مانيش حابة نجبد لكم علاش ما حاميتيش ومنا ما لا حبيتي تركبي الامواج je sais pas، ما لا قالت لي صحيتي كتر او عندي، وبلوكيتها direct. ما تشرفينيش، قلت لها على حسابي انا سكت، بصح على حساب دارنا ونقعد نحامي على وحده. درتي انتي اللي t'assumer، انتي خمشتي، انتي t'assumer. تحبس تما، تحبس تما. هذا استغل واش دار بالكم؟ قولوا لي المرسيدس عندكم عام وانتم تكتبوا لي المرسيدس المرسيدس. oui نقولها ونعاودها ستيفان وربي يحفظك، نقولها ونعاودها بفخر. او ربي يا اللي رزقتني نحمدك ونشكرك، اللي حببت فيا خلقك يا ربي، راني نحبك وراني راضية بهذا الابتلاء، ويا رب الحمد لله. اللهم اجرني في مصيبتي واخلف عني خيرا منها، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يا والحمد لله، صدقوني قسما بالله عندكم عام وانتم تكتبوا لي المرسيدس، وعندي 4 شهور ولا même pas 4 شهور ونص من اللي جيت انا من دبي، رحت شهر رمضان، شهر رمضان، الغفر، المغفرة، التوبة، عتق من النار، l'équipe. انا وريت لكم les vidéos، راكي فايته رايحة جاية كتبعني، فهمتوا؟ هذا واش نقول لكم، هذا واش نقول لكم l'équipe. خلاص خويا روح سقسي الاخر من الناس، راكم تشوفوا déjà في الناس اللي تلعب. déjà كي تدخل عندي تشوف الجولات، تشوف ستيفان ربي يعزك خويا، تشوف الجولات تاعي وتشوف الاسود وتشوف قال لكم عندها اسود عندها كذا وما عييتيش ما شهمتيش. 5 في عيني، 5 في عيني. هذا هو ال but تاعو باش الناس ما تدعمنيش. انا رزقي عند ربي، الله يعزك ستيفان، انا عزي رزقي عند ربي. سيد ملي كان يتمنى دعم، روحوا شوفوا les vidéos تاعو تشوفوا ولاو الناس تدعم فيه ويقولها طيري عليا، زعما تبعث له هكذا 7 8 35. فهمتوا؟ فهموا؟ جاوبوني برك. تيمشاوي يدعم غير الفحوله، كاينه ولا ما كاينش؟ ربي يحفظك ان شاء الله يا ربي. يا خويا والله ما نسحقك تدعمني، نسحقك برك ما ديرش يعني برك ما تامنش، هذا ما كان، parce que انت فحل وكنت شايفني فحله، هذا ما كان. الله يعطيك ما تتمنى. نحلف انا في المصحف، انا نقدر نبين لك ما نحلفش في المصحف. شكون انت باش نحلف في المصحف انا؟ ها دوك نوري لك برك، نوري لك، ما نحلفلكش. اش نحلف في المصحف؟ انت مريض، انت malade. انا اللي صلي صح من 8 سنين وانا نصلي، انت مريض. انا نجي نحلف في المصحف، المصحف نقراه، المصحف نحفظه ان شاء الله، ان شاء الله نكمل نحفظه. علاش نقراه؟ ها دبي مارس 2023، مارس كنا في رمضان، le 21 مارس بدا رمضان صح. Le 21 مارس خرجت، بدا le 22 23 صح، باش parce que النهار الاول كنا فاطرين normal. انا jamais حطيت لكم هادو تاع صلاتي ولا parce que نصلي لربي، d'accord صح. حطيتهم لي انا، احتفظت بهم روحي كي رحت للجامع تما يقراو صورات صغار من التراويح تاعهم، صورات صغار. طيب الشخشوخه تاع الحرار، الله الله يا اخي. شفتوا هاي مكتوبة زعبيل دبي افريل 21 رجعت. هاي هذه هنا في الجامع في المسجد دبي. هاي كم تشوفوا صح. مادامني رحت نخدم، كيفاش الخمار ما نحيتوش؟ لحمي ما نرحموش، نرحم فيه الفولاره. غلط، ماشي انا اللي ما ربيتنيش ماما باش شوف، ما ربيتني لما نهضر على عرض وليا ولا راجل، راني ما هضرتش عليه يا اخي، راني ساكته. ما ربتني، ربتني خافي غير من رب الفوقاني، OK. والى راني نغني، ما كاش اللي ما يغنيش ويقرا قران ويصلي، ربي اللي يحفو، ربي اللي يحاسبني، OK. صح. وين هادي دبي؟ صح. وين هادي؟ هاي هذيك تاع دبي، صح. نعاود normal، ماشي مشكل، كل دقيقة يدخلوا بالك. هاي هنا في l'aéroport، وهذه carte grise تاع دبي. كي جيت من دبي انا باش شريت المرسيدس، alors que لو كان تدخلوا برك les vidéos تاعي تلقاوني والله غير نعاود نقولها لكم بصريح العبارة، وفخوره فخورة نفتخر. oui، انا كانت عندي طوموبيل قبلها gris toile يا l'équipe، ما نعياش نعاودها لكم. عندي gris toile قبلها بعتها، وكانت امنيتي ومازال مكتوبة في الكراسه، في الكناش، ماشي حتى كراس باش ما تضحكوش، في الكناش كتبتها، كاتبه بلي مرسيدس. قسما بالله والله مسو ياما احلامي فضل ربي، انا كتر خيرهم دائما، ربي يعطي لهم، ربي يزيدهم ان شاء الله. ونقول لكم حاجة، كاين يقول لك حرام الدعم، كاين يقول لك حلال. انا نقول لكم حاجة، مادامني راني نتعب، مادامني راني حاله، مادام كاين عباد ربي عاطيلو مال الله يبارك، وينحي 10% منه ويعاون الناس، ما راحش يتلاقى بهم من le monde entier. يحب يعاون انسان في بلاد الفلاني، هو في الغربة ويحب يعاون وليد بلادو في الجزائر، شوفا يحب ويكون سبه باش يتحققوا له الاماني تاعو. استنى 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 استنى، جابك ربي يزيد، ما نعرف لا يطلع ولا ما يطلعش. حقك خويا ما نزعفش، غنسقسيك حاجة برك يزيد خويا، جابك ربي يزيد خويا. السلام عليكم. ça va خويا؟ واش راكي رايا لاباس؟ خويا الله يسترك، حبيت نسقسيك حاجة برك، ربي يحفظك. تلاقينا انا وياك في دبي vite fait، صح ولا لا؟ لا. تلاقيت بيا بالخمار ولا لا؟ لا. بالخمار مسطوره normal. نسقسيك حاجة واحدة اخرى برك، ربي يحفظك. انا قبل ما نروح لدبي كانت عندي مرسيدس وكنتو تشوفوها ولا لا؟ لا. كي تهضري على الحكاية تاع اوبيرا. جاوبني هادي برك الله يعزك، والله ما ننساها لخويا، كلمة حق برك. شوفي نقول لك زوج كلمات برك. والله ما مهنا الناس معانا يشوفوا ويسمعوا. اوبيرا هذاك او قاعد يدير في واحد الصوالح باش يدير ال buzz برك، ماشي. شوفي قتلو ماشي خطره وماشي زوج. هذه حكاية تاع المرسيدس عندها شحال، والناس كاع على بالها بلي جبتي مرسيدس، كانوا يقولوا دراهم تيك توك. نهار الناس بدات تفيق بلي تيك توك فيه دعم، عندها شحال هذه. ومن بعد ولا يهضر مع واحد الصوالح على سبانكو ما اكزيستيوش كاع. ومن بعد صوت عليك شفت capture عباك حيرني. بالرغم من انه زيزو متضارب مع سبانكو كان والله، بصح شوفوا فوق الصح. انا سبانكو عندي معاه مشاكل، يقوا معاه. عندي شحال ما طلعتش مع زيزو كاع. شوفي رايي نقول لك حاجة، انا عندي مشكل مع سبانكو. كاسكروط يقولوا لي كاسكروط، ما فهمتش. هو شو كي ما يلقاش sujet زعما يرمي هكذا حاجة باش يدير الحماس في les lives تاعو، فهمتي؟ شنو هادي سوندويتش؟ معليش انا واش دخلني فيهم، ربي يسهل عليهم. l'essentiel كاش منها كاع هادي تاع مرسيدس وطلعتي لدبي، انت اصلا جيتي شهر ورحتي في رمضان. شهر واش؟ قول لهم واش من شهر، واش من شهر؟ في رمضان. شهر هذاك واش كنا ندير؟ عاودوا؟ والله لا لا جماعة صح. شوف مهما يكون l'équipe شهر رمضان، مهما يكون جماعة والله غير عيب علينا كاع واش رانا نديرو. اقسم بالله باللي راهم يتفرجوا، باللي راهم يديروا les lives، كيفاش قاعدين تفرشوا في وليات ما كاش منها المشكل. plus شغل بنات بلادنا. اماراتي، انا عرفت واحد اماراتي والله عمري في حياتي ما خرجت ولا عرفت واحد والله باش نزيدكم والله بالله ولا حاجة. صبري رايان صبري، كاين ناس كنت تبعوا فيهم جماعة راهم بايعين البلاد، فهمتوا، وبايعين اعراض تاع البلاد. وعلاش راهو يهضر في عرضكم؟ فيقوا، راهو يهضر عفايس ما كاينش منهم، راهو يخمج في بلادكم، في بنات ولاد بلادكم وما كاش منها، وانتم راكم تشجعوا فيه. يا l'équipe فيقوا، الله يعزكم، الله يستركم، فيقوا. شو l'équipe ماشي ضربه صغيرة هكذا تروحوا تخربوها وتكعبك باللي حتولي اكبر بلد تاع دعاره اللي مشوه بالهضره. وكان جات دعاره تاع صح معليش، فهمت؟ كي ما قدروا لهمش الجزائريين بحاجة واحدة اخرى ولاو يطاكوهم ب les réseaux sociaux. راح تولي اكبر بلد تاع دعاره بالهضره برك هي الجزائر، tellement مزيره و tellement عندهم النيف وعندهم الشرف ومزال كاين رجال في الجزائر راهم يطاكوها بصوالح واحد اخرين، وانتم راكم تتعاونوا فيهم. وعلى بالكم كاع باللي رايان شرات مرسيدس قبل ما تخرج الحكاية تاع اوبيرا هذه، كاع نص الكبير على بالو. وشريته من تيك توك، وانا قلتها لكم وليتو تعايروني، تكتبوا لي من تحت دراهم تيك توك، دراهم تيك توك، حتى برا بحق لي امنية من امنياتي. ربي يهدينا وصاي. انت علاش ما تدخليش؟ شوفي انت ما تتبعيش الموجه هذه رايا، ماشي نسمع فيك ال son.